Salut les amis, j'espère que vous allez bien. معكم عزيزتي، مرحبا بكم في درس جديد او في فيديو جديد. الا كنتي انت ولا انت اول مره تشوف القناه ديالي تنقول لك راه بك في القناه ديالي عزيزتي. الهدف ديالها تعليمي 100%. ما تنساش ابوني تفعل الجرس باش توصلك ديما جديد. الناس اللي ديجا ابوني تنقول لكم ميرسي بوكو على الكونفيونس ديالكم، لي كومونتير الزوينين توصلوني منكم تيخليوني ديما موتيفي وتنبحث وتنقلب تندير حوايج غادي يفيدوكم على فود لابرونتيساج ديال لا لونغ فرونسيز. درس اليوم من بين اهم الدروس اللي غادي نقدمهم ان شاء الله في لاشين ديالي. علاش؟ غادي نشوفوا ان شاء الله 5 ديال الافعال الاكثر استعمالا في اللغه الفرنسيه. هاد الخمسه هادو الا ضبطتيهم تضبط واحد الجزء كبير في لا كومونيكاسيون. الا ضبطتي هاد الخمسه ديال الافعال ولا 5 ديال لي فيرب تضبط واحد الجزء كبير في التواصل باللغه الفرنسيه، حيت هاد الخمسه هادي لا محاله انك غادي تستعملهم، لا محاله انك غادي تقراهم. ضروري في اي جمله تقريبا، في اي تكست غادي تقرا غادي تلقى هاد لي فيرب هادو اللي غادي نقول لك. اتفقنا؟ يعني ضروريين، افعال ضروريه. هما تنقدروا نسميوهم لي زوكسيليير، تنسميوهم لي زوكسيليير حيت لي زوكسيليير حنا تنعرفوا كاين اتر اي افوار، ما كاينين دوطخ اوكسيليير هما اللي غادي نشوفوهم حتى دابا معاهم. اتفقنا؟ الوغ هاد الخمسه ديال لي فيرب حاول لا تكسر، تقيدهم عندك، تحفظهم، تعقل على لا كونجيغيزون ديالهم وتوكل على الله وبدا تستعملهم من النهار الاول. غادي تلقى راسك تقول دي فراز بواحد لا فاصون اللي هي سامبل و افيكاس. الوغ غادي نبداو على بركه الله. نحاول نمسح هادشي، ركزوا معايا الله يخليكم. ركزوا معايا. هاد الخمسه ديال لي فيرب غادي نبداو باول فيرب تنستعملوه بزاف هو لو فيرب اتر. لو فيرب اتر فعل الكينونه. لو فيرب اتر تنستعملوه لا محال في بزاف ديال المواقف، تنستعملوا لو فيرب اتر. الوغ لو فيرب اتر نحاول نقسم السبوره على 5. 1 2 3 4 5. فوالا تنتمنى انا كلشي يكون تيبان. نشوف واش تيبان لكم حتى اللي في القنت من الهي. فوالا بارفي تيبان كلشي. ركزوا معايا مع التفصيل. الوغ غادي نبداو باول حاجه اللي هو لو فيرب اتر. لو فيرب اتر هو فعل الكينونه. اتفقنا؟ فعل الكينونه قلت لكم انا ديجا شارحو. تنستعملوه في 3 الاستعمالات الرئيسيه، وما عنده استعمالات اخرين مي تنستعملوه في 3 الاستعمالات الرئيسيه. فاش تبغي تهضر على الحاله النفسانيه، الحاله الجسديه، ولا تبغي تهضر على المهنه. اتفقنا؟ تدخل لو فيرب اتر. وكاينين استعمالات اخرين بحال فاش نهضروا على الناسيوناليتي، فاش نهضروا على فين حنايا. المهم كاينين استعمالات، مي 3 الاستعمالات الرئيسيين هما هادو اللي قلت لكم. اتفقنا؟ مثلا لا كونجيغيزون ديالو تنقولوا je suis, tu es, il est ou là elle est, nous sommes, vous êtes, il avec S ou la elle avec S, sont. Alors هذا هو le verbe être. Je suis أنا، tu es أنت. مثلا تقول لك je suis content، أنا فرح. tu es triste، أنت حزين. الوغ هنايا مثلا تنقول لك il est professeur، هو أستاذ. يعني هادو استعمالات. عندي لو فيرب ابخي، عندي وراه لو فيرب افوار. لو فيرب افوار قلت لكم عقلوا غير على 3 الاستعمالات الاساسيه. راه كاينين استعمالات اخرين، ملي تنقول لكم دابا واحد يلاه تيتعلم عقل لي غير على هادشي اخويا لا تكسر في الاول. فهمتوا؟ الاستعمالات الاساسيه فاش نبغي نهضر على السن مثلا تنقول لك جي 20 طون باغ اكزومبل. فاش نبغي نهضر على قلت لك تنبغي نهضر على السن. فاش نبغي نقول عندي مثلا جي ان ستيلو. فاش نبغي عاوتاني نقول فيا مثلا جي شو، فيا الصهد. اتفقنا؟ الوغ هادو هما الاستعمالات الاساسيه. هذا لا كونجيغيزون ديالو تنقولوا جي، tu as. هادشي في البريزون. il a ولا elle a. nous avons، vous avez. il ولا elle، ont، elles ont. j'ai، tu as، il a، nous avons، vous avez، ils ont. j'ai عندي، tu as عندك، il a عنده ولا عندها، nous avons عندنا، vous avez عندكم، il ولا elles ont عندهم ولا عندهم. اتفقنا؟ الوغ عقلوا عليها مزيان. ركزوا معايا دابا لهاد القصه. كاين واحد لو فيرب اخر هو لو فيرب الي. لو فيرب الي عنده جوج ديال الاستعمالات اساسيه. الاستعمال الاول هو فعل ذهب، يذهب وداكشي. تنقول لك انا ذاهب الى المدرسه، هو ذاهب الى المسرح، اكسيتيرا. وكاين واحد الاستعمال ثانوي اللي هو الاستعمال اللي تنستعملوه بحال فيتور بروش، مستقبل قريب. مثلا تقول لك je vais voyager، سأسافر. je vais manger، سآكل. je fais sortir، سأخرج. الوغ هذا استعمال ثاني اللي هو في المستقبل القريب. فهمتوا؟
يعني هذا استعمالات رئيسيه. فعل نقدروا نستعملوه كفعل ذهب، مثلا تنقولوا je vais, tu vas, il ولا elle va, nous allons, vous allez, il ولا elle vont. Je vais أنا ذاهب. Tu vas أنت ذاهب. Il va ولا elle va هو ولا هي ذاهبة. Nous allons نحن ذاهبون. Vous allez أنتم ذاهبون. Il ولا elle vont. هم ولا هن ذاهبون. اتفقنا ولا ما اتفقناش؟ هذا هو لو فيرب aller. Après كاين واحد لو فيرب مهم بزاف اللي هو لو فيرب vouloir. vouloir هو فعل الإراء واللي يريد. فعل يريد. مثلا فاش نبغي نقول لك انا اريد شيئا هو يريد. هاد لو فيرب هذا تيجيو معاه، يا اما تيجي معاه وراه تيجي فيرب، تيجي وراه واحد لو فيرب. مثلا تنقول لك جو فو مونجي، اريد ان اكل، ولا تيجي وراه ان نون. مثلا تنقول لك جو فو ان كافي، اريد قهوه. يعني يقدر يجي وراه ان فيرب في الانفينيتيف ما مصرفش، ولا يجي وراه ديريكتومون ان نون. هذا هو الاستعمالات الاساسيه ديال هاد لو فيرب. تنقولوا جو فو، tu veux, il ولا elle veut avec D, de XXT. Nous voulons, vous voulez, il ولا elle veulent. ENT à la fin. Alors je veux أنا أريد. Tu veux أنت تريد. Il ولا elle veut هو ولا هي تريد. Nous voulons نحن نريد. Vous voulez أنتم تريدون. Ils veulent هم ولا elles veulent هم ولا هن يريدون. alors هذا هو لو فيرب vouloir. كاين واحد لو فيرب الخامس عندنا ان شاء الله اللي هو لو فيرب pouvoir. لو فيرب pouvoir هو فعل الاستطاعة. يستطيع فعل يستطيع. مثلا تنقول لك je peux nager. استطيع السباحة. je peux conduire. استطيع السياقة. alors تنقولوا je peux. في لا كونجيكزيون بحال هذا تقريبا tu peux. هانتوما تا هو x على فان دابا. il ولا elle peut. هنا تي بحال هذا فهمتوا. nous pouvons. او ان اس à la fin. vous pouvez. vous êtes à la fin. il ولا elle peuvent. ENT à la fin. Alors je peux, tu peux, il peut, elle peut, nous pouvons, vous pouvez, ils peuvent. Je peux أنا أستطيع. Tu peux أنت تستطيع. Il peut ولا elle peut هي ولا هو يستطيع. Nous pouvons نحن نستطيع. Vous pouvez أنتم تستطيعون. Il ولا elle peuvent هم ولا هن يستطيعون. هذا هو الطابلو. هذا هو هذا هما لي فيرب 5 فيرب البلي utilisés في لا لونغ فرونسيز. هادو سو سون دي زوكسيليير اللي تسموا افعال مساعده. حنا تنعرفوا لي زوكسيليير غير هادو، مي هادو تيعتبروا دي زوكسيليير. اتفقنا ولا ما اتفقناش؟ غير هما تناويين ماشي بحال هادوك. الوغ هادو الدراري الا حفظتيهم وعرفتيهم لا كونجيغاسيون ديالهم في الاول كخطوه اولى، عرفهم غير في البريزون، عرفهم غير في هادشي ديال البريزون في الحاضر. من بعد تعرفهم عاوتاني في الباسي كومبوزي. في الباسي كومبوزي ديالهم ساهل. هذا تنقولوا جي ايتي، tu as été, nous avons été, vous avez été. هذا تنقولوا j'ai eu, tu as eu, il a eu, nous avons eu. هذا لو فيرب aller تنقولوا je suis allé, tu es allé, nous avons. وتتكمل. هذا تنقولوا j'ai voulu, tu as voulu, il a voulu. هذا تنقولوا j'ai pu, tu as pu, il a. وتتكملوا. يعني ساهل ماشي شي حاجه اللي هي صعيبه. الباسي كومبوزي يعني انت تضبط لي غير البريزون دابا في الاول، وبدا اي فكره جاتك في بالك. مثلا تقول اريد قهوه، تقول جو فو ان كافي. هي تريد قهوه. الا هي تريد قهوه. elle veut ان كافي. اتفقنا ولا ما اتفقناش؟ تجي وتقول مثلا اريد مثلا تقول انا ذاهب الى المسرح. تقول جو في او تياتر. فهمتي ولا فهمتيش؟ مثلا تقول انا عندي 30 سنه. تقول جي 30 طون. يعني هنا تدخل هاد لي فيرب هادو هكا تدخلهم، تلقى راسك بانك راك كابابل انك تكومونيكي تو سامبلومون. هاد لي فيرب هادو الا حفظتيهم انا تنضمن لك انك غادي تلقى راسك تعلمتي واحد 30% تقريبا ضبطتي. تقدر تولي كابابل انك تقول دي فراس. دابا تيبانو ساهلين، ولكن راه ضبطتيهم فعلا غادي تلقى راسك تقول دي فراس تو سامبلومون.
ما عليك غير تراجعهم. هانتوما ها هو تقدروا تسكريني ولا بغيتو ديروا سكرين، تقدروا تقيدوا سيميو انكم تقيدوه وعقلوا الله يخليكم عليه. هادشي تيتحفظ عن ظهر قلب. اتفقنا؟ حاولوا تحفظوه عن ظهر قلب. انا تنحاول نبارطاجي معكم الماكسيموم ديال لي زانفورماسيون اللي غادي يفيدوكم. ما تبخلوش عليا نتوما بالبارطاج، ما تبخلوش عليا تبارطاجيو مع لي زامي ديالكم، مع لا فامي ديالكم وفي لونطوراج ديالكم، هكا باش كلشي يستافد او ماكسيموم. كان معكم زينتي، لا امل نلقاكم في فيديوهات جايه ودروج جايه. تنقول لكم السلام.